نحكيو على résilience، نحب نقول اللي ماهيش حاجة تتولد فينا، معناتها هي حاجة اللي انت يلزمك تخمم فيها وتقول كان انا ما نلقاش روحي، كان انا ما نعاونش روحي، كان انا ما نهزش روحي، ما ثم حد مش يهزني. على خاطر مهما كان العبد، امك، اختك، بوك، كانوا مازالوا موجودين، معناتها ال partners نتاعك، ال colleagues نتاعك، معناتها there is a limitation to what they can معناتها handle، وقداش تنجم تحكي لهم وقداش تنجم تطلعوا ال moral. هذاك علاش انا نقول it's very very important انه الانسان يخدم على روحه ويلقى الحاجات اللي نجم يتعمد عليها باش تخليه ياخذ source of energy اللي تجيه من داخل. على خاطر انا I think the only way انه واحد نجم يقاوم المشاكل اللي تصير في الدنيا هذه، يلزمك تكون المنبع نتاعها منبع sure، والمنبع هذاك يكون controllable. معناتها controllable حاجة انت تقدر تاثر عليها.